السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. قناتي، اللي ما يعرفني، أنا عبد الله صاحب قناة مستر باي، ورجعت لكم بعد انقطاع كلش طويل بسبب الظروف من ناحية الدراسة وظروف خاصة أنا ما أقدر أقول لكم عليها لأن هي خاصة بي. المهم، ورجعت لكم بمقطع جديد ولعبة جديدة، أو بالمعنى الأصح هو محتوى جديد أو سلسلة جديدة من سلاسل اللي حتنزل بالقناة إن شاء الله، وهي سلسلة بناء server خاص بي بلعبة ماين بلوك كرافت. إن شاء الله راح نبدي وياكم من هذا المقطع، وقبل أعرفكم المقطع لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس وتدعموني من خلال تطبيق سنتات. واللي ما يعرف تطبيق سنتات، هو تطبيق تفعل عداد لمدة 24 ساعة وتحصل لك 400 جوهرة، وهاي 400 جوهرة تقدر من داخل التطبيق انه تحولها الى نقاط من خلال عجلة الحظ، ومن خلالها تقدر تدزليها عن طريق خاصية التحويل، يعني حسب رغبتكم، حتى اطور بالقناة بالايام الجاية. وطولت عليكم واسف، لان هاي المقدمة مهمة بكل مقطع، وإن شاء الله تستمتعون بالمقطع. ندوس على play. مثل ما تشوفون هاي اللعبة قبالكم، نقدر نطير ونقدر نمشي على القاع. مبدئيا لازم حتى نبدي ال server لازم نشوف لنا مكان واسع حتى نكون به هذا ال server مالتنا، وانا اقول هاي المساحة كلش كافية تفيدنا من هاي داير مداير هاي المنطقة. هسه بعيدا عن هاي المقدمات اللي ما لها داعي، نختار مواد البناء اللي لازم نشتغل بيها، وانا اقول هاي cobblestone اعتقد هو هذا اسمها، راح نبدي بيها ونختار هذا هنا، وبعدين يجي نخلص راح نبدي عملية اللبخ ان شاء الله، اذا لحقنا بهذا المقطع. هسه لازم نحوط داير مداير حتى نعرف راسنا من رجلينا بالشغل. شنو صعد عركة؟ ما علينا، لازم نحوط داير مدايرها، لين بالبداية لازم نبني البيت خاص بي، خما أظل بالحديقة هاي الحيوانات تاكلني، همين ما ترهم ما يصير. تقريبا هاي مساحة البيت حتكون دونم، أدري ما أنا منو رئيس وزراء دونم، أتوقع شنو أنا أحصل بالبناية هاي. كتله. احنا فصلنا مليارين، شوف احنا فصلنا مليارين. يلا هذا اللحم بالعافية عليه. فلت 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 فلت. هذا لحقني صدق، هو راح يتيهني. فلت فلت. هسه شو ورطنا وياه؟ لا تكمل. نساني. زين زين، خلينا نرجع نكمل. كان منتظرني. هاي النغال. ما وقف لي. لا لا ما يتذكرني. انت يا هو انت ولك يا هو انت. هسه خلينا نكمل نرجع نوقف التمضرط الزايد هذا. نكمل داير مداير وبعدين نصعدها حساب ثاني حتى لا تعبر عليه الحيوانات. قامت تمطر، خل حق نسوي. اقرب شوية حتى تنزل طابوقات عدلة، عبارة عن بلوك. بالصيف يحرق حرق وبالشتاء يكون دافي، حتى يفيد بدون ابيض حتى يكون بيه برودة بالصيف. لا وين لقيتها؟ شنو؟ سوينا بيبان. شوفنا بيبان حلوة ومرتبة. نخلي هاي يعني باعتبار بيت مرتب من هاي السوالف. تمام، خلينا بيبان هاي تفيد الواجهة الباب هذا حتى يتناسق ويا السياج هذا. لا ليش؟ شنو؟ لا مو هيك، هذا مو هيك. تمام، يلا ترعد لازم نلحق. أنا ذبت طاولة يا رب. هسه بدينا. تمام، هاي كمل الباب مال شو اسمه. هسه نروح ونرجع لكم نكمل السالفة الثانية حتى نمشي بالشغل. وهسه بعد ما كملنا بناء السور والداير مداير البيت، هسه راح نبدي مثل ما تشوفون. هاي هنا كملناها، صعدنا بعد ساف من السياج او السور على يعني مثل ما تقولون. وهسه شنو؟ نبدي نصمم الأجزاء الداخلية للبيت. هنا راح تصير اكو جامة هنا بهاي المنطقة. وهاي بعدين نصعد لها سقف بالأخير. بس لازم نصمم الأجزاء الداخلية للبيت. وهنا راح تصير حديقة داير ما دايرها. راح نخلي هنا باب مقابل الباب الخارجي حتى يكون متناسق. نكمل هنا، بعدين هنا كملنا. هسه بقالنا شنو؟ هاي الجامة هنا نخليها هنا، حلوة صارت. 햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 صحيح مو متناسقة بس يلا هم تمشي حال. هسه من برا صارت حلوة ومرتبة. بعدنا شنو؟ نصعد بعد طابق أو نصعدنا بعد سقف للبناء، لأن همينا راح يكون عندنا غرف فوق. هنا نصعد لنا هذا. Looks like a Skyline GTR. The V-Space. أنا بدونك ما مرتاح، كسر عنزي بالجناح بالجناح، جرحي صاير مهولي، شوف ما تغنوا للعمر راح. I lost my mind. اللي بيهم قلم وعطاني عايش من نسو. ما علينا من هذا الحكي وهذا عم عزلنا. شوف حبيبي عزلنا انت شو قالت لك تروح للنار. تعال هاي سلم لي. شوف خلنا ناخذ اللحم مالتك ونوديه للقصاب نسوي معلاق. هنا نكملها. حتى نبني لنا سقف. ليش بعد اسال عليهم؟ خلي يدور الوقت بيهم، حضنت الدمعة اللي تتهايم انا. حبيبي دمعة العين، كل لحظة من عيونك تبكيني. دائما صدق ناسي عايش كل ربي لا يخليني. I lost my mind. Я еще недавно, но хватает все равно. Каждый день ищу новинку, я играю в казино. Я люблю тебя, но не касаюсь все равно. Каждый день одни молчи, я каждый день одно кино. I lost my mind. بالبيت شوف رومانسية بالتصميم. ولا نكمل، حط له درج هنا ولا درج، بس خاف ينكسر. شو اسمه، معقول ينكسر. نفعل وضع الطيران، خاف ننقلب. سوي بالك صورة، احنا ما مكملين البيت بعدنا، لازم يعني من نفوت مثلا عبر من فوق الحائط. بلش من هذا المكان. With the north and the south. لازم نضيف هذا. شوف الكثيرهم اي تمام رحمت، تمام رحمت. هاي خلاص خلصنا من البيت، من شو اسمه البيتونة والعامل جاري لو ابن عمي كافي مضراته زايدة. تمام هيج خلصت، قامت تمطر. أشوف مطرت مرتين وبعدها ما كمل البيت، شلون والله إن شاء الله يكمل. هاي الحالة إذا ما كمل راح نديح. مو معنى دياحة يعني نبيت بالشارع أو مناطق أخرى غير البيت. حتى علقت اللعبة لازم نطلع البيت. شلون طب نطين البيت؟ سمع صوت. لازم هاي الحال شنو؟ هاي الحال شنو يا طويل العمر؟ نجيب النهاية. نكون بعدين نلبخها لو طبق لها كاشي حتى ويا عن شو اسمه نلبخها يصير أبيض. فراح نكمل هذا الجزء من هاي المنطقة ونختم المقطع. المقاطع الجاية نكمل إن شاء الله. وآسف إذا المقطع كان شوي ممل، لأن شوية ما أحب التصنع. هيج اشياء وانتم تعرفوني من اسوي مقطع ما احجي هواية، مثل لعبة PUBG Mobile او هاي الكوميديا اللي تجي ببالي لازم احجيها، مو شرط لازم اصنع بيها. وهاي نقطة مهمة تنحسب لي كصانع محتوى، مو شرط لازم اصنع واظل اضحك وكذب من ورا خشمي على قولتنا. ها شفت حتى هذا يوافقني الرأي. تمام، لهنا هي حلقتنا لهذا اليوم، إن شاء الله نكمل بالمقاطع الجاية، وأحبكم وأشوفكم على خير. كان وياكم عبد الله صاحب قناة مستر باي، ومع السلامة.